FM. الكلمة ليك. L'invité du jour. L'invité du jour. يا سيدي ضيف اليوم وضيف يظهر لي متاع العادة معناتها دو توجور مون امي دو توجور ضيف الإذاعة وصديق الإذاعة معز صباح النور. سي معز عطية الناشط في المجتمع المدني. اليوم جيت بصفتك ناشط في المجتمع المدني بالضبط. خويا باش ناخذوا أكثر حريات وباش نتكلموا أكثر. مرحبا بيك. يعيشك نادية، شكرا ليك على الاستضافة، وهذه ديما معناتها فرصة سعيدة أن نكونوا في إذاعة كاب اف ام ونحاولوا ننوروا الرأي العام بما يجري في الساحة الوطنية والساحة السياسية بالخصوص. الساحة السياسية جوستومون اللي هي معبية، اون اون رونتري كي نوز اتون، عودة مدرسية وعودة سياسية زاد كيف قوية شوية وسخونة شوية. ديجا بدات تسخن هي من توا. تقرير لجنة الحريات الفردية والمساواة أحدث ضجة كبيرة من قبل العيد حتى لتوا، احنا مازلنا نعانيوه في المواقف اللي قاعدة تضرب في بعضها. قبيلة يظهر لي كنت تسمع معز، كنا نحكيو مع سي عماد الخميري ناطق رسمي باسم حركة النهضة، يقول الإشكالية جديدة توا معناتها لو بوان جديد، النقطة جديدة اللي خرجت انه يقول انه رئيس الجمهورية بيجي قايد السبسي ما تقدمش بمبادرة لمجلس نواب الشعب. هذاك علاش ما نجموش نعطيو راينا، ولكن الراي خرج والبلاغ خرج والصحف الكل حكيت عليه والاعلام الكل حكي عليه. دونك شنو رايك في مرة مرة لا، مرة عنا موقف مرة ما عناش موقف؟ هذا وين نجمو نحطوه، وين نجمو نأطروه؟ والله للأسف معناتها كي نحكيو على تقرير لجنة الحريات الفردية والمساواة ننساو النقاشات اللي صارت من 2011 حتى فيفري 2014 وهي النقاشات اللي صارت وقت مناقشة فصول الدستور، وقت اللي حكينا على الدولة المدنية، وقت اللي حكينا على حرية الضمير، وقت اللي معناتها صارت معناتها العديد من المراحل النضالية وين معناتها الناس قالت كلمتها، وخاصة المؤسس وقتها اللي هو المجلس الوطني التأسيسي مشى في الثنية هذه متاع الدولة المدنية وفصل الدين عن السياسة. لكن للأسف اليوم نشوفوا اللي رجعنا إلى نفس المربع، رجعنا إلى نفس النقاشات، ونجم نقولوا للاسف ما تقدمناش قيد انمله على المستوى السياسي. ثم بعد نرجع كنت نتبع على محتوى التقرير هذايا. وللاسف نعاود نقولها من 2011 صحيح معناتها كي نحكيو على مكاسب الثوره اليوم نحكيو على مكاسب حريه التعبير، الحريات، لكن هذه اللي نسميوها احنا ناديه بالحريات التنظيميه. صحيح حريه التنظم، حريه الاحزاب، حريه الجمعيات الى اخره، لكن كان نشوفوا شنو صار في مجلات الحريات الفرديه ونعرفوا اهميه الفرد في الديمقراطيات واهميه حقوق الافراد في الديمقراطيات، ما عملنا حتى شيء معناتها. والدراسه خاطر لازم نفهموا الناس معناتها، الناس اللي اليوم معناتها الى تاك اللجنه وهم الى تاك اللجنه معناتها شفناهم حتى الى تاك السيده بشرى بالحاج حميده معناتها ما همش فاهمين الوضعيه شنية. معناتها اللجنه هذه تكلفت في 13 اوت 2017 من طرف السيد رئيس الجمهوريه انها تحضر تقرير شنو هو واقع الحريات الفرديه وشنو هو واقع المساواه في تونس اليوم. حضرت تقريرها معناتها هي دراسه نجم نقولوا دراسه علميه. ولكن المشكلة المؤاخذات اليوم يمكن معز معناتها من الطرفين، حتى فما ناس مساندين لتقرير لجنة الحريات الفردية والمساواة، ولكن نقول لك الأعضاء اللي حضروا التقرير هذا ما همش معناتها أهل اختصاص. اختصاص فاش؟ معناتها يقول لك شنو ما سي دي اكسبير اون كوا، تلقى ناس من السينما، تلقى دونك هذايا نحكي لك على نبض الشارع معناتها. لا ثم قانونجيه، ثم اساتذه تاع قانون، ثم نواب المجلس مجلس النواب، ثم ناس معناتها حتى من الزيتونه الى اخره اللي هما معناتها سي دي بروفي ديفيرون اللي خدموا على الموضوع هذا. لكن زاد مثالش معناتها وانا النقد اللي توجهته حتى لجنه الحريات الفرديه والمساواه اللي المقاربه اللي عملتها هي ممكن هي ما ساعدتناش باش نتقدموا والامور تمشي في الثنيه اللي لازم تمشي فيها. هي المقاربه الدينيه اللي جات في معناتها في التقرير نتاعهم، واللي احنا كنا نحبذوا ان ما ندخلوش في مقاربات دينيه، لكن ندخلوا في مقاربات تطبيق دستور 2014. اليوم في مجال الحريات الفرديه عديد من النصوص تختلف تماما وجذريا، وهذا الاخصائيين في القانون الدستوري الكل يقولوه. حان الوقت انها
تتبدل، وهذا هو المبدأ والتمشي اللي لازم نمشيو فيه. نرجع لسؤالك نادي على المبادرة التشريعية. اليوم شكون عنده المبادرة التشريعية؟ صحيح رئيس الجمهورية هو اليوم عنده مبادرة تشريعية. النقطة الوحيدة اللي حكى عليها في خطاب 13 أوت للأسف خاطر تقرير لجنة الحريات الفردية والمساواة ما فيهش كان الميراث، ما فيهش كان نقطة الميراث، فيه عديد من النقاط المهمة والمهمة جدا بالنسبة للحريات الفردية، لكن رئيس الجمهورية تطرق الى نقطه الميراث. وحتى بيان حركه النهضه البارح ما ريناش معناتها شنو معناتها النقاط الاخرى، شنو موقف حركه النهضه منها بصفه رسميه، لكن رينا كان النقطه الوحيده اللي هي الميراث. لكن رئيس الجمهوريه لديه المبادره التشريعيه انه وهذا شي يبدا النقاش الفعلي غادي معناتها من التقرير هذايا شنو مش يختار وشنو هي المبادره التشريعيه اللي يقدمها. اذا قدم مبادره تشريعيه، لكن يمكن النواب اللي موجودين في مجلس النواب انهم يقدموا مبادره تشريعيه. اليوم 10 نواب عندهم المبادره التشريعيه وبامكانهم يختاروا معناتها ويكتبوا نص قانون اللي يتقدموا به الى مجلس نواب الشعب، ونشوفوا وقت النقاش ونشوفوا وقت المواقف السياسيه الحقيقيه. لكن معناتها باللي صاير نادي اليوم في الساحه السياسيه وحكومه وما يجري ما حول حكومه يوسف الشاهد وما يجري معناتها لتحضير انتخابات 2019، خوفي كل الخوف انه الدوسي هذا يتسكر في اقرب الاجال. وهنا تقرير صار ويقعد في الرفوف. حسب الحركه يقولوا انه هذا الهاء معناتها للشعب التونسي. هذا سمعناها حتى مش من حركه النهضه، سمعناها من العديد معناتها من الاطراف، حتى من العديد من المواطنين. يقول لك ماهوش وقته، ماهوش اولويه. لا يا سيدي، ما ثماش مش وقته في الحريات، ما ثماش مش وقته وقت اللي نحكيو على حقوق ناس حقوقها مهضومه. ما نجموش نقولوا وقته والا مش وقته. اهم استحقاقات العيش هي الحريه. ما لا وقتاش كان مش اليوم، ما لا وقتاش. ونشوفوا عديد من الدراسات خرجت على وضعيه المراه في تونس، وعطينا اليوم وشوفوا نسبه معناتها الملكيه معناتها حتى في او نيفو معناتها باتريموان وحاجات شنو عندهم النساء اليوم في تونس. علاش وقت اللي تطرح موضوع التعويض معز ما قالوش مش وقته؟ علاش وقت اللي تطرح موضوع ترفيع في اجور النواب ما قالوش مش وقته؟ وقت اللي تطرح موضوع المساواة يولي مش وقته. والموضوع هذايا موضوع ما باش تكبت فيه الدولة حتى خسارة، بالعكس معناتها هو اليوم موضوع ينجم يخلق لنا نسيج مجتمعي جديد. معناتها أنا من الناس اللي متفائل بيه، معناتها مانيش متخوف بيه عكس هذايا. بالعكس اليوم معناتها وقت اللي نعطيو للناس حرياتها وللناس معناتها حقوقها مانيش فاهم شنو هو التخوف اللي يصير. وحتى حقيقة معناتها التقرير نتاع اللجنة تقرير معناتها خذا كل الاعتبارات معناتها ونحكيو على حتى حد ما ينكر انه اغلبيه الشعب التونسي هو شعب مسلم، لكن ما احناش مش نفرضوا نمط معين حتى في تقسيم المواريث انش نجبروا الشعب التونسي انه يصير الناس الكل. بالعكس هي حريه تحب تقسم بالمساواة، كان ما تحبش تتبع نصوص قرآنية. هي حريه. كنا نمشيو في نمط واحد، مش نوليو عندنا الحريه ان نمشيو في انماط اخرى في المواريث وفي غير المواريث. بالعكس هذايا هو إثراء ويكون فخر لتونس اللي هي رائدة وسباقة في الدول العربية في هذا المجال. وكان نرجع حتى لمجلة الأحوال الشخصية، معناتها مجلة الأحوال الشخصية معناتها ما نتصورش كان عام حتى نحكيه اليوم على الاستفتاء ولازم الشعب راضي ولا مش راضي. الشعب التونسي ما كانش راضي وقت اللي تم إلغاء تعدد الزوجات. معناتها ما نجموش نحكيه على حقوق نتاع ناس ومساواة ما بين أفراد نتاع وطن واحد كما نص على ذلك الدستور. وانا المرجع نتاعي هو ديما دستور 2014. نقولوا لا لازم نستفتي الشعب ولا ما نستفتيش الشعب الى اخره. هنا ما احناش نحكيو على اراده سياسيه، هنا ما احناش نحكيو على موضوع انه قرار سياسي لازم الشعب يقول كلمته. ما احناش ضد كلمه الشعب، هنا نحكيو على حقوق نتاع ناس ونحكيو مساواة ما بين أفراد نتاع عايشين في وطن واحد. هذايا ما فيهاش لا استفتاء ولا غيره. وهذايا نداء مرة أخرى معناتها نقول قلت عديد من المرات معناتها إن شاء الله تصير مبادرة تشريعية معناتها قبل في بداية السنة النيابية اللي احنا قادمين عليها، ويتطرح الموضوع ويتطرح نقاش جدي. معناتها أنا مانيش ضد العباد اللي تقول لا، من حقك أنك تقول لا ومن حقك أنك تدافع على مواقفك، لكن في كنف الديمقراطية وفي كنف قواعد التعبير. أنا مانيش اللوم، بالعكس وكانت لدي العديد من النقاشات في عديد من الندوات وحتى مع عديد من الأصدقاء، لكن يكون نقاش عقلاني
وموضوعي ونحترموا فيه بعضنا الناس الكل، وهذا شيء مهم ومهم جدا، بعيدا عن التشويهات اللي ريناها الى العديد من الناس، وبعيدا عن الماكينه اللي خدمت نقولها معناتها للاسف احنا كنا حكينا عليها من 2011. اليوم معناتها مساجد دور عباده وصفت توظيف سياسي وخطب معناتها تبنات على الموضوع هذايا، وللاسف خطب صار فيها ما فما حتى كلمه اخرى نجم نعوض بها ونقول كلمه هذه. عديد من الاكاذيب اللي التقرير هذايا مش ينحي ويمنع ختان الاطفال الى اخره. هذه كلها أكاذيب ما عندها حتى أساس من الصحة، ويظهر لي زاد ثم شوية تقصير من لجنة الحريات والمساواة في الطريقة الاتصالية متاعها أنها توصل المعلومة إلى المواطن التونسي. نمشيو لموقف آخر كانت تعلنت عليه حركة النهضة في الدورة 21 المجلس الشورى متاعها، وكانت عبرت على رفضها لمواصلة دعم رئيس الحكومة يوسف الشاهد في حالة أنه يتقدم للرئاسية 2019. ولهنا كنا نحكيه مرة أخرى مع سي عماد الخميري الناطق الرسمي باسم الحركة، وقال انه لا هذه ما تحسمش، ولكن راهو احنا قلنا انه نحبوا الحكومه تتفرغ للاصلاحات الاقتصاديه والاجتماعيه اللي كانت تعهدت بها. والله هو حركة النهضة يظهر لي عودت خرجت الموقف نتاعها اللي سكتت عليه من مدة، وشفناه في البيان نتاع آخر مجلس الشورى. والله كنت نقرأ يوم أمس معناتها في أرتيكل في جريدة المغرب، ولينا نحكيو على وعجبتني برشا لا ميتافور بيع مشروط معناتها، ولا احنا نقولوا في لهجتنا خاصة هنا في حمامات عندنا مثل نستعملوه شرط العازب على الهجالة معناها. معناتها من غير المعقول ومن غير الطبيعي اليوم انك تجي لرجل سياسة يكون داخل الحكومة وإلا خارج الحكومة تملي عليه شروط بالترشح وإلى عدم الترشح إلى انتخابات. اليوم كان عندك موقف واضح من حكومة يوسف الشاهد معناتها قراءة نقدية اللي تحب انت وريوها لنا. ايش معناتها؟ معناتها كان يوسف الشاهد اليوم ما يترشحش 2019 راهو ثم انجازات اقتصادية واجتماعية وتونس لبس عليها اليوم. كان مش يترشح 2019 لا تولي حكومة تولي حكومة معناتها ما تنجمش تسير البلاد وحكومة فاشلة إلى آخره. شو هذا؟ معناتها اليوم خلينا نصارحوا بعضنا، معناتها اليوم هالحكومة هذه تنجم تواصل بالشكل اللي هي فيه وإلا لا؟ ثاني حاجة شو نبدل الحكومة اليوم من هنا ل 2019 شنو باش يتغير؟ لا وكيفاش انت تحب تقول نحب نحافظ على الاستقرار في البلاد والاستقرار السياسي وانتم تطالبون بتحوير وزاري؟ اين الاستقرار في هذا؟ هو فما حاجتين نادي معناتها، هو تحوير وزاري مع البقاء بالسيد يوسف شاهد كرئيس للفريق الحكومي والا تغيير الحكومه باكملها. هذوما نقاط اللي مطروحين معناتها زاد باش ما نعطيو الصوره كامله. اليوم ما نجموش نحكيو على حكومه وحده وطنيه معناتها حكومه الوحده الوطنيه اللي جات بها وثيقه كرتاج اليوم ملف وانتهى معناتها مشات على روحها. اليوم ثم تصدع كبير في الحكومه، شفنا شنو صار والتجاذبات اللي صارت وقت اللي تعيين السيد وزير الداخليه، شفنا حتى قبل المشاريع قوانين اللي شنو الجدل والحاجات اللي صارت فيها، شفنا شنو صار في مجلس نواب الشعب وقت اللي باش ينتخبوا رئيس جديد للهيئه العليا المستقله للانتخابات واللي ما وقعش انتخابه قبل ما تتسكر الدوره البرلمانيه الفارطه الى اخره. اليوم ثم مشكل على مستوى الحوكمه في الحكومة وفي مجلس نواب الشعب. اليوم ما عندناش كتل برلمانية واضحة تساند هذه الحكومة وكتل برلمانية ممكن الكتل المعارضة أكثر وضوح ونعرفوها. وحتى البارح رينا تكوين كتلة برلمانية جديدة فيها قرابة 34 ولا 36 نائب اللي ظاهرة أنها مش تكون معناتها داعمة إلى المستقلين والمستقيلين من الأحزاب الأخرى والحزب الوطني الحر اللي مش تكون داعمة إلى يوسف الشاهد. هذا يدخل في الكتلة البرلمانية المعلن عنها من حركة مشروع تونس ونداء تونس اللي ما زالت ما تكونتش. لكن كنا نحبذوا احنا في الراحه البرلمانيه ان المشاكل هذه تتفض معناتها. اليوم زادوا مشاكل اخرى، زادت مشاكل اخرى. اليوم هل الحكومه هذه قادره انها تواصل بالشكل الحالي
سنه اخرى وتكمل سنه برلمانيه، عندنا استحقاقات كبرى معناتها، وعندنا امتحان، اول امتحان ليها مش يكون امتحان مشروع ميزانيه سنه 2019 اخرى. معز مازلنا نجموا نحكيو تو على المحكمه الدستوريه، مازلنا نجموا نحكيو على قانون الماليه التكميلي، هذا يظهر لي تحط في الدرج. هذه محكمه دستوريه. عندك الهيئه العليا المستقله للانتخابات لازم تنتخب رئيس نتاعها باش تنظم استحقاقات انتخابيه. عندك العديد من المشاكل الصناديق الاجتماعيه اليوم كيف كمشكل كبير وكبير جدا. المفاوضات مع الاتحاد العام التونسي للشغل الى اخره. معناتها فما مشاكل اجتماعيه كبيره وكبيره جدا. بالشكل الحالي للحكومه هذه هل نجموا ان نكملوا سنه الانتخابات؟ انا جاوب بكل صراحه انه صعيب برشا. معناتها مش معناتها نخليو السيد يوسف شاهد ولا نحيو يوسف شاهد، لا. معناتها لو بروبليم الي لوان دو لا. معناتها بالنسبه لي سياسات ان تكون حكومه معناتها عندها توجه واضح، معناتها عندها برنامج، مش باش يكون برنامج طويل المدى. معناتها حكومه على عام فقط. شنو مش تعمل في العام هذايا؟ وحتى يبقى يوسف الشاهد ولا يمشي يوسف الشاهد ما ثم حتى مشكل. ويظهر لي من غير المعقول ان نقولوا الانسان مش يكون معناتها في الفريق الحكومي هذايا انه ما يترشحش 2019، لكن يظهر لي معناتها وقته وسي تري اورجون ان يصير ترميم ولا يصير إعادة نظر في الفريق الحكومي الحالي، وتكون دراسة عقلانية وموضوعية. شنو الوزارات اللي مشات، شنو الوزارات اللي ما مشاوش، ونقولوا هاو الشكل الجديد نتاع الحكومة. تنجم تكون حكومة معناتها حكومة حزبية متكونة من الأحزاب اللي تتحمل مسؤوليتها اليوم، اللي هي عندها أغلبية برلمانية، ما عندي حتى مشكلة أنا معناتها، وإلا حكومة وحدة وطنية، وإلا حكومة معناتها تكنوقراط ومطعمة معناتها بوجوه سياسيه، معناتها الاحزاب السياسيه ممثله فيها. لكن لازم نلقاو حل للوضع الحالي السياسي، اللي ازمه سياسيه قاعده تصير من شهور وشهور، وما لقينا حتى حل، خاصة بعد تجميد وثيقة كارتاج 2. وما زلنا نحكيو على حكومة وحدة وطنية اللي موجودة كان حبر على ورق. اليوم شفتوا شنو صار مع المتقاعدين الشهر هذايا، معناتها شفنا المشاكل اللي صايرة على المستوى الاجتماعي. وتعرفوا انتم من 2011 لليوم معناتها فتره ديسمبر جانفي فيفري معناتها هي فتره حقيقه نقولوها فتره سخونه في تونس، معناتها تكثر فيها المطالب الاجتماعيه، تكثر فيها الاضرابات، تكثر فيها الاعتصامات الى اخره. شنو معناتها ميزانيه 2019 مش تعطي للناس هذوما؟ كنا نحبذوا انه يصير زاد حوار معناتها اجتماعي حقيقي، خاطر اليوم معناتها قاعدين نشوفوا في قطيعه ما بين الاطراف اللي كانت تحكم مع بعضها واللي كانت مسانده الحكومه، الاتحاد العام التونسي للشغل خاصه. يظهر لي لازم يصير معناتها ترميم في الحكومه، حوار عقلاني، والا خلينا ناخذوا قرار معناتها نجم يكون قرار زاد شجاع، وهو حل من الحلول ان ننظموا انتخابات تشريعيه ورئاسيه مبكره. اذا فشلنا، اذا مجلس النواب الحالي اللي انتخبوا الشعب اليوم ما نجمش يحط حكومه قادره على اداره البلاد لمده سنه، نجموا حتى نقدموا في تاريخ الانتخابات تكون علاش لا في اوائل 2019 مثلا، في اواخر 2019، وخلينا نقدموا ونخرجوا من البلوكاج هذايا اللي بلوكاج قاعد ياثر جدا على تونس. وشفتوا حتى البارح معناتها لو تو دو شانج نتاع الدينار التونسي اللي مازال في انهيار كيف 3.2 وصل ديتو معناتها اللي عمرنا ما خذيناهم كيف اليوم في قلب اوت. اليوم معناتها الخزينه نتاع الدوله من العمله الصعبه ان ديباس با لي 90 جور، اللي حاجه تنجم تكون مخطره شويه، اللي كيف فما ملفات مهمه جدا معناتها ما لقيناش فيهم حلول. اللي حكينا على المؤسسات العموميه هذه اللي اليوم هي في شبه حاله افلاس، لا رينا هيكله نتاعها، لا رينا مشروع واضح حتى شنو مش تبيع وشنو مش تخلي، مارينا حتى شيء من هذا الكل. وهذا يزيد يفاقم في الازمه الاقتصاديه والازمه الاجتماعيه اللي موجوده في تونس اليوم، مع ازمه سياسيه تتواصل منذ اشهر. لكن لازم قرارات جديه وشجاعه خاصه. واحنا مازلنا باش نتابعوا المواضيع هذه الكل بيان سور معز في الفتره هذه الكل. وكما قلت جريتنا سنه سياسيه بلوتو وعوده سياسيه سخونه برشا. ان شاء الله تونس ديما بخير، وان شاء الله يا ربي نخرجوا من الازمه هذه. معز عطيه الناشط في المجتمع سافي بيزار الناشط في المجتمع المدني، ان شاء الله ترجع بحذنا تري بيانتو، ومرحبا بيك في كل مره وشرفتنا. وان شاء الله يعيشك يا ناديه. لكن ان شاء الله بالحق معناتها اليوم احنا ديما نحب نرجع الى اصل معناتها
الحاجه الاصليه شكون انتخبوا التوانسه. معناتها مجلس النواب الشعبي يظهر لي لازم يتحمل مسؤوليته. ولازم اليوم عندنا مشاريع قوانين، عندنا محكمه دستوريه، عندنا مشاريع كيف هيئات دستوريه، عندنا عديد القوانين اللي مهمه جدا، اللي لازم ان شاء الله تتعدى وتتناقش بكل جديه. وان شاء الله ربي يقدر الخير، وان شاء الله يحمي تونس. ان شاء الله ربي يحمي تونس. كاب FM الكلمة ليك.